اقسم بالله انا المسمار شغلي اصعب شغل في الحياه، بقضيها انضرب على راسي انضرب على راسي، ولك ما ضلش عندي شاش حط وجهي خدي على راسي، ولك احمد ربك انا بقضيها من تمنتين باخذ لك على قرف. شايف الرز مش راضي يروح، ولك بس يا معلقه، ولك انت شويه فيري بتروحي، انا الصيف شتا مخنوق، ولك بس انت وياه بس شو حكينا، ولكم انا اللي شايفه والله اللي اعلم فيه وغير اللي شامه، اقسم بالله انهريت هلكني فاصوليا. شو اللي سمعته؟ مين مش عاجبه شغله؟ ولك تعال مره واحده امسح مكاني وشوف الخير اللي بيطلع معاك. السلام عليكم. وعليكم السلام، كيفكن؟ مالك مبلول ولا وكلك ماي؟ هسه مروح من شغلي، يعطيكم العافيه. شو مالكم؟ ليش متجمعين؟